تحية الدراري اللي تعاملوا معنا الاخوان. خديت الدراري بشي 2000 المهم تقريبا 113 درهم من عند واحد الصديق، باش عجباتني باك 2021، يعني خدامين مزيان، عندهم تجربه في الحياه. ما نسدو بعدا على البرد واللعيبات وغيتقاد ال plafond. لعيبات هاد ال contreplaqué الدراري اللي دايرينهم هنايا، ها هما هنايا، غنحاولوا نديروهم طاوات. راه هضرت مع، تحياتي الاخوان، ما كرهناش تكونوا معنا كاملين تريقلوا معنا هنايا وكذا، ولكن المهم راه معنا الاخ ايمن بحال معنا كاملين الدراري. تحياتي لكم، حنا تنبارطاجيو معكم اللقطات الاخوان، اللهم يسر. سير. تحياتي الاسران، حنا كيف فطرنا وارتاحينا شويه وزينا عاوتاني نكملوا الاشغال ديالنا وهي عند الله. المهم باقا تمارين الدراري، باقي الخدمه ومازال ومازال ومازال. طول من الاخي ايمن تيبان ال plan الدراري ويفيدونا، الا كاينه شي فكره ولا شي لعيبه من هنا شي من هنا خويا ايمن. انا اخواني يلاه شي نسدو هاد الفرصه هادي، مع جات en face مع البحر هي اللي غتسد في مره باش الريح، حيت كنت نواكل العصا في الريح ديال بصح. تسد هاد البلاصه هادي، الباب اللي كان هنا راه حيدناه رديناه من ليه. تحيه الاخ سفيان من هاد المنبر، ضرب معنا تماره اليوم مسكين. شنو هي راه مكرف، ماشي مكرفسه، ولكن راه بقوة ما كنت تنقول اليوم غنصايب غدا غنصايب اليوم غنصايب، وكانت الشتا وهادي بقيت تنخلي داكشي تيتراكم وكذا والعكز وحق الله. المهم ان شاء الله دابا عاد نتولعو ديال بصح ان شاء الله باذن الله. الله يسخر لينا وليكم الدراري. بالنسبه للدراري تيسولوني على الحمام البيع، الدراري راه والله ما كاين شي حاجه بالله، راه من تيكون تتبان شي لعيبه ولا تيقول لي شي واحد باغي نبيع راه تنلوح في ستوريات، راه الدراري راه خداو. المهم توكلوا على الله في داك البركه اللي لحنا، وحنا راه دابا همنا هو فهمتيني نبداو الخدمه، هو شهر 3 دابا حنا باقي ما بديناش الدراري، باقي ما فرخناش الشنبور، يعني ما بغيناش العام يمشي خاوي. وشارين حمام وراه باقي عند موالي، يعني باقي نجيب واحد النتيوه القطيفان باقي. المهم نتوكلوا على الله، باقي غنصبغوا الشجنه، المهم نانستاليو الحمام، نانستاليو القفوزه، نانستاليو دابا شنو هو. حتى حاجه ما كتجي ضربه وحده، غير الموت اللي كتجي دقه وحده اخي، الله يطول في عمركم. زائد شنو هو، بغينا نانستاليو الشجينه، نانستاليو قفوزه بلاصتهم اللي عندنا حاليا، حيت مثلا ناخذ قفوزه ان شاء الله، ولا عندوش قفوزه bonne occasion الدراري يتواصل معنا، اللي ما عندوش راه حنا غناخذوهم جداد عند الاخوان. المهم تحيه للاخ مهدي والدراري كاملين، زكريا وجده نشوفك اشير. غنريقلو المهم ال plafond تا هو غنديرو plafond زويون، هادشي حيت راه الشو غنديباني باش هادشي الشتا ما هياش راه غادي ناكلو العصا. غنقادو ال plafond ان شاء الله، غنصبغو الحيوطه، غنقادو المهم راه pharmacien تيتقاد ديال الادويه بزاف وداكشي زويون، غنقادو المهم لوغو زويون ديالنا، غنقادو شي رينك زويون فين تولعو كاملين الاخوان. وكاين الخير الدراري، يكون الخير، غنتولعو ان شاء الله، ما غنبقاوش نبيعو ونشريو، غنبقاو نتولعو، غنبقاو الهربه حتى نرجعو لكم ديك الشجنه ديال العام اللي فات اللي كانت فيها بلا ما نعاودو الهضره. الدراري رجعوا الفيديوهات الاولين راه غيشوفوا شنو كاين. وتحياتي للسمساره وتحياتي للنصابه من هاد المنبر، تنحبوكم في الله نتوما، واخا فيكم في عين الناس ولاد الناس تنحبوكم ماشي مشكل. طلع على ود الفلوس بنادم يقدر يدير شي حوايج اللي يقدر يخالف فيهم سيدي ربي، الله يجعلهم في جيبنا ما يجعلهم في قلبنا، هذا هو اللي كاين. تحياتي الاخوان، الاشغال مازال غادا، ال projet مازال خدامين عليه، ان شاء الله يكون خير. ونبقاو فيديو مورا فيديو ان شاء الله، كل 3 ايام 4 ايام نديرو فيديو نشوفو فين وصلت حيت الا جينا نخدمو كلشي ضربه وحده غنحسو بالملل وغنحسو كما تنقولو بتماره. هذاك l'étape ما بغيناش نوصلو ليه حيت دوزناه وتكرفصنا وتمرتنا ديال بصح. مثلا غتبقى لنا الصباغه، دابا غنضربو هاد ال face هذا، غنكاليو الشجنه على البرد وداك الشيء، يبقى لنا ال plafond غنتقاتلو عليه، راه مخلصو السيد وكلشي باقي ما جبتوش. اش بقى لنا حاجة اخرى؟ الصبيغه حتى هي نديرو لها نهير ديالها ان شاء الله، ندوزو الصبيغه، يبقاو الكيجان تا هما يتصبغوا ان شاء الله، نعاودو نديرو protection، نوجدو لهم تا هما صبيغتهم نصبغوهم. ال gazon داكشي لعيبات كدا، يعني كل 3 ايام 4 ايام نديرو تويتيه حتى نردو الشجينه ان شاء الله. هكا شجنتكم هذه اخوتي، ماشي ديالي، دار اللوف ديالكم، ديال الاخوان وديال العشران وديال الاصدقاء كامل اللي تيحبونا في الله. عواشركم مبروكه ودعوا لينا بالتسخير الدراري، الله يسخر لكم نتوما كاملين في ولاتكم الدراري، واللي بغى شي حاجة راه الله يسهل عليه والله يعطيها له على قد المنفعة. هذا ما كان الاخوان، وحتى الاخر قولوا لنا كيف جاكم العالم ديالنا، والله ما يسير الدراري وبقاو معنا، حنا راه مازال مشغلين هنايا. تحياتي. وانتم الاخوان ماما يسجينا، راه احنا راه مازالين في الاشغال، احنا المهم نورغانيزيو داكشي زويون. حتى هنايا هاد اللعيبات، هاد ال contreplaqué هي الدراري اللي دايرينهم هنايا، ها هما هنايا غنحاولوا نديروهم طاوات. راه هضرت مع الدري، خصني نعطيه العبار، نشوف مترو دابا باش نعبر، غنديروهم طاوات coulisse باش يكونوا مزيانين. plafond تا هو كما قلنا هو راه مديباني دابا، غنعاودو نريقلوه. الكيجان غيتصبغو كاملين، الحيط الكيجان تا هما غيجيو هنايا، الصف ديال الكيجان هما يجيونا شي 4 شي فوق شي، غيجيونا هنايا. المهم غيتسد هادشي هذا كامل الدراري. المهم بقاو معانا وتحياتي لكم الاخوان، وعلى مولانا اللهم والله يسخر لكم في ولاتكم الدراري. ومهم هانتوما تما الاخوان باقيين مع الرشوش، صافي غيبقى هكاك هو ياك ما غيتحركش. بلاتي انت اخويا ايمن نحيدو ليه هنا، بلاتي هكا نحيدو ليه هكا، هاهي صافي. شوف هاد ال plan اللي تراسيت هذا راه ناضي. تحياتي الاخوان، ما كرهناش تكونوا معنا كاملين تريقلوا معنا هنايا وكذا، ولكن المهم راه معنا الاخ ايمن بحال معنا كاملين الدراري. تحياتي لكم، حنا تنبارطاجيو معكم اللقطات الاخوان، اللهم يسر. وتبقى لنا المهم بغينا انستاليو كلشي باش تبقى لنا ال nettoyage ديال السجنه، نديرو شي nettoyage ديال تبراد القلب. ايوا حنا معكم الاخوان، تحياتي لكم. واش غير باقي الاخوان؟ ها شنو بلانو اخي مروان؟ الصباغه باش ما يصداش اللي يفرش الشابون. لا لا الريقلو دابا اللي حيدنا تحيد، فهمتيني؟ قطع داك الشيء، نسدو بعدا على البرد واللعيبات وغيتقاد ال plafond. تحياتي اخي مروان، شي رسالة رمضانيه للعشران. مبروك عواشر مباركة ان شاء الله. راه نتيوا مسكينه، هما راه باغي يبيضوا، الله يسخر فيهم. ما حطينا لهم الطاجين مساكن وما شارب والو، هذاك اش يبان لك شارب. شارب اش اللي شارب هو ترى العذاب مع هذاك. والله قاس صافي خرج شم. حنا مازالين الدراري في تخموس، خير ان شاء الله، كلشي غيكون زوين ان شاء الله يا ربي. اللهم يسر الامور الدراري، ونتمناو لكم التسخير نتوما، الله يسخر للجميع الاخوان. كان مسمار يضرب مزيان، صافي راه بان هذاك، راه هو بان وغاشي وجده. تحياتي لخويا زاكي من هنايا. الدراري نقرملو بها كي دايرة ما شاء الله. تحية الدراري اللي تعاملوا معنا الاخوان، خديت الدراري بشي 2000 المهم تقريبا 113 درهم من عند واحد الصديق، باش عجباتني باك 2021، يعني خدامين مزيان، عندهم تجربه في الحياة. ما بغيتش صنابر، عندي صنابر مخلم عند واحد الصديق. كاخي ايمن يجيب لنا خونا البياسات كحل، راه دار معايا مسكين ما رديتش عليه، باقي قلت له نشنقد السجنه. تلاقى بي ديك المرة ديال واه راه كان معايا ديك النهار. العزوه تا هو نجيبو ليه الانثى ديالو. تلاقى شي بيه. اللهم يسر. ما شاء الله تبارك الله الرحمن. وهي ال couple ديالنا السعيده، راه يلا حطينا لهم الدراري. بغينا الدراري نكملوا هاد الاتاويت باش ان شاء الله نتوكلوا على الله في قنيطه. وهي جات شي راه جاية شهر الدراري، والله ما قصدتش جناب الله. ها نتوما هادشي كامل كرمنا، خصنا كلشي اللعيبات. ها نتوما خصنا نصيفط على الطاوات تا هما يتقادو ويسخر الله في سير مولانا. هذا هو اللي كاين الاخوان. شادين اخي مروان ضروري. وبقاو معنا الاخوان، نبارطاجيو معكم اي خطوة درناها. هانتوما ال plafond ها هو، انا عندي جوج دابا مزيانين. دابا هادي جديدة خديتها جديدة، هادي كانت عندي حتى هي بونيطه ولكن دايزه عندي في السجنه القديمة. هادو النصاص غير واش السجنه كانت حدا حد هنايا، يعني من هنايا للحيط. دابا راه زدنا فيها تقريبا قيمة قفز ديال 60 ولا 70 سنتيم. شحال تزادت هنا؟ 70 ولا 80؟ 70. بقى لنا يعني من هنا لهنا خصو الطروفه، كملنا غير بالطروفه هذا. دابا نشوفو شي تسقيفه ان شاء الله complet باش نريكلو امور تسد كلشي الدراري في مرة. plafond خصو يجي ميت، داكشي كامل يتغيز، الطور عليها كاملة تموت. صديق ابراهيم غيدوز عندي غنشوف يجيب لنا ال gonfleur غدا ولا ما شنو هو، نضربو الحياط نضربو اللعيبات كلشي يتغيز ان شاء الله. والله ما يسر امور الاخوان. دابا خويا ايمن 12:15 الخير. هذا هو اللي كاين، نطويو هادشي هذا الدراري نخففو الحالة. وتحياتي لكم الاخوان، بقاو معنا على القرص، راه اخوكم وعزيز عليكم. والله يسهل عليكم يسدوا الامور كلشي غيجي مزيان ان شاء الله. انا هادشي بحال هكا مسدودة والحمد لله على كل حال. الدراري عوشركم مبروك. هنا الاخوان كيجا هانتوما الخباقه الروينه هنايا شي مشكل. كيجا اللفط المتواضع ان شاء الله خير الاخوان. احنا راه باقي هنايا غنسدو حتى لحد كاع هادي ديال الباب، هاي الشرطة ديال الباب يتسد هنايا ان شاء الله، ويبقى الفوقاني نديرو له باش. اللهم يسر دايما معنا بالتسخير الاخوان. الله يرحم الوالدين لاي واحد تيدعي معنا واي واحد تيتولى معنا واي واحد كيبغينا. اللهم يسر الامور الاخوان، تنحبوكم عواشر ليلة السعيدة. وبقاو معنا غدا ان شاء الله شي فيديو اخر نطوياج وهي غادا تنوصلوا فين بغات الاخوان.